تخيلوا معايا ناس ماتوا في بار محروقين بالنار، en plus في البداية تاع العام، راسك يحبس. هذا اللي صرا في la Suisse البارح. البارح ماتوا اكثر من 40 واحد واكثر من 151 واحد عندهم des blessures graves، راهم في كوما. صرا exactement في هاد l'affaire البارح في la Suisse، exactement في واحد البلاصة سموها Crans-Montana. البلاصة هي station de ski، يعني تماك وين الناس يدو des Airbnb هكا، وين يدو des vacances تاعهم باش يديروا ski، يتزلجوا في الثلج. وهاد البلاصة فيها des restos، فيها بار، فيها كلشي. وفي هذا البار كانوا مورغانيزين الحفلة تاع راس العام كما نقولوا حنايا، يعني فيها كلشي. المهم كيفاش شعلت هذا النار وكيفاش نحرقوا الناس، انا شفت les images بصح ما نقدرش نوريها لكم احتراما لكم. Bon، واحد كان رافد وحده serveuse، هذه serveuse كانت رافده قرع تاع شامبان، وهذوك القرع كان فيهم دوك الشمع اللي زعطوا النار، راكم شايفينهم، مطلعتهم في السماء وترقص الموسيقى، كلشي مخلط، حتى واحد ما كان حاسب روحه اش راه يدير. ايوا النار شعلت في ال plafond والدعوة بدات تتبدل من ال couleur تاع les jeux de lumière حتى ولات تبان حمراء وبدا الدخان وكاع. كاين ناس حسبوا هذا داخل في l'atmosphère تاع الحفله، يعني زادوا اندمجوا مع هذيك حتى شافوا الناس تنحرق، الناس تنطغم، الناس هاربه. Parce que هاد les détails اللي راني نحكي فيهم كلشي راهم في des vidéos مصورين، ما نقدرش نحطهم هنايا. Imagine تشوف ناس قدامك بعينيك حاصلين مشي قادين يخرجوا، يعني واحد فوق واحد. وتخيلوا معايا اغلبية تاع الناس اللي كانوا سهرانين في هذيك الحفلة كاع des mineurs تحت 18 عام، 17 عام، des Français، des Suisses، des Belges، des touristes. دروك كاين ناس يعني الاهل تاعهم راهم دايرين des appels في les réseaux sociaux يحوسوا عليهم، ما بانوش، بالك يكونوا من هادوك 40 اللي توفاو ولا اكثر اللي راهم في السبيطار. والله العظيم الله يجيب الخير خاوتي، هذا اول يوم من 2026، كارثة.